اسمح لي نقصت حيت هادشي تيضرني في قلبي بزاف ديال هادشي التخلي على الحيوانات وعدم الوعي. نفيقوا هاد الجثث الهامده مع هاد الصباح هذا الدراري، نقول لكم هكا بدات 2018. كتصايكو فيق اخويا، 6 الصباح هادي فيق 6 الصباح 6 الصباح هادي بحال نغسلو نفطرو نوصلو للجمعية. هابط فيق اخويا، فيق 6 الصباح هادي، فيق ياسا 6 الصباح باقي كاين البرد. يا الدراري معكم كاسايكو. الله فيقني هاد الغليظ ديالنا يتكي، ولكن هاد المصيبة كيما ديما ما عمرها يفيق. يلا نفيقو ديما صاحبي. سلم على الدراري. تصور صاحبي على الصباح. صاحبي يلا عندنا الفلوق خصنا نصورو. البرد صاحبي، ولكن شوف والله واش ما بغيتيش دير الخير؟ واش ما بغيتيش دير الخير؟ ديرو فيا وسير بعد مني. يلا نوض حبيبي. الدراري اللي فطرنا في الدار في بن سليمان في الدار ديال هيتسكي. حنا جينا دابا للرباط في العكاري، غادي نحاولوا نتوجهوا ان شاء الله للمركز ديال رفق الحيوان. هي الجمعيه اللي سميتها هي اذان، كاينه هنا في العكاري، كتعتني بالكليبات والمشيشات اللي كاينين كيكونوا ضالين ولا مثلا كيكونوا معديين عليهم، سواء ماليهم سواء في الزنقه تكونوا مرضين. دونك هما كيغسلوا ليهم كيوكلوهم. ان شاء الله كاينه هنا ان شاء الله في الكراج اللي غادي يبان لكم هنا. وديك الساعه نحاولوا نشوفوا اليوميات ديالهم كيفاش كيدوزوا. غادي نشوفوا اليوميات ديال هذه الجمعيه كي كيدوز النهار ديالهم، داكشي اللي زوين ولي بروبليم اللي عندهم. دونك ياك ندوزو معاهم نهار زواور، نكتشفوا شنو الاجواء اللي كدوز تما ان شاء الله. يلا خليكم معنا الدراري. يلا تبعونا الدراري. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعلى مفاجأة ديالي انت. دابا راني شفتكم في السطاسيون. راني بخير الخوت كي دايرين؟ زيد اخي ما تخافوا ما والو، كلشي ولاد الناس هاو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة عندكم. الله يبارك فيك سيدي، مرحبا بكم. المهم جينا اليوم ندوزو عندكم واحد النهار زوين في الجمعيه ديالكم ديال الاذان. مرحبا على راس العين. المهم قبل ما غادي نبداو نسولوكم ولا هادي، ممكن تقدم لنا الاسم ديالك؟ معلوم. احمد التازي، رئيس جمعيه الدفاع عن الحيوانات والطبيعه اذان، المنتميه لشبكه غابات ماروك، الشبكه المغربيه لحمايه الحيوانات والتنميه المستدامه في المغرب. شو كتعني الاسم ديال الاذان؟ اذان هي لابغيفياسيون ديال الفرنسيه ADAN، اسوسياسيون دو ديفونس دي زانيمو اي دو لا ناتور، جمعيه الدفاع عن الحيوانات والطبيعه. هذا هو المعنى اللي كنا اتفقنا عليه في التاسيس ديال جمعيه اذان في سنه 2004. هذا ميراكل هذه وعلاش سميناها ميراكل؟ هي اسم على مسمى بعدا، حيت معجزه باش عاشت. كان عندها واحد القادوس ديال الحديد هنايا كبير اللي داب حمل هنا،
وذابحه من الجهه الاخرى مسكينه. كانت مذبوحه. كانت مذبوحه واحد الذبحه كبيره. ومن بعد فاش جات لعندنا الحمد لله الطبيب البيطري تبارك الله عليه بقى معنا حتى اكثر من منتصف الليل باش يحيد له هذاك القادوس ويدير لها العمليه وكل شيء. ما كناش نقدروا نقيسوها بحال هكذا ابدا، كان ابدا تقدر تقيسها. ومن بعد صافي حتى هي اكتسبت الثقه وعرفت بانه تعتمد على شي ناس. دابا ولات هذه البلاصه هذه ما تقدرش تعيش في بلاصه واحده اخرى، ولات هذا هي المنطقه ديالها. اذا هذا هو التيريتوار ديالها. شوف مسكينه عينيها كيفاش تشوف، باقيه شويه تحس بالخوف داكشي اللي داز عليها قبل المسكين. ولكن فاش تنشوفوا الناس متطوعين اللي تهتموا بهذه الامور هذه، كل واحد من جهته يقدر يدير شويه. الفكره كيف باش تاسس هذه الجمعيه ديال الادب؟ هذا سؤال مهم جدا. في اول الامر ما كانش هذه الفكره هذه، ولكن فاش شفنا كيفيه التعامل ديال الناس مع الحيوانات، كيفيه التعامل مع الجمعيات ايضا تسمى جمعيه حمايه الحيوان مع الحيوانات، قلنا ضروري حاولنا نوعيو هاد الناس هادو بالطرق ديالنا بلا ما نأسسوا الجمعيه، ولكن شفنا بان الاهداف ديالهم والنوايا ديالهم غير ذلك للاسف. اذا اسسنا الجمعيه، كانت من وراء تاسيس الجمعيه ثله من ناس اجانب ومغاربه وعلى راسهم حبيب التاز، وهذا كان بدايه انطلاقه رسميه لاعمال الجمعيه والانشطه ديالها. هذا شحيبر، هذا ما تيشوف والو، هذا اعمى، واخا تشوفوا عنده عوينات، هذا اعمى، عنده جلاله شتي راه باينه. وللاسف ما بقاش تدار العمليه ديال الجلاله في المغرب هذه اكثر من دابا عامين. وعلاش؟ مسائل بحال هكذا خصنا نفكروا فيها، حيت هذه من الحمايه ديالهم، من الصيانه، من الرفق بهم، هو شي حوايج نفكروا لهم في الجلبه ديالهم. كان في شي وقت اون غوبتور في البنج ديالهم اون غوبتور، اذا تيتزايدوا تيتكاثروا ما تقدرش نديوهم. هذا في ديك البرودوي اللي تدير له ديال الكاتاراك ديال الجلاله ما كاينش، تخصك تخليها له. اذا فيما تمشي تيدخل في الحيط. المهم بزاف د الحوايج، الى كل واحد دار شويه من جهته راه بزاف د الادويه تعيا ما تجيب ما. واغلى حاجه في هذا الشيء ديال الحيوانات هو الطب البيطري، هو الادويه ديالهم والمساعده الطبيه ديالهم هي اغلى حاجه، والعمليات اللي تيقوموا بها. بالمساعده ديالكم راه ما يخص خير للحيوانات، والمغرب غادي يتقدم ان شاء الله في هذا المجال هذا. وهذا هو الهدف ديالنا، بان بلادنا يبان بصوره حسنه وبصوره مشرفه في هذا المجال. شنو هي الانشطه الداخليه اللي كتقومون بها في المركز؟ الانشطه الاساسيه الهدف العام حمايه الحيوان، ومن خلال هذا الهدف العام تنقوم بإيواء الحيوانات، التطبيب ديالها، التلقيح ديالها، التعقيم ديالها، وإيجاد مأوى ديالها في عائلات. وضمن واحد المشروع ريادي في المغرب بالنسبة للكلاب والقطط تنقوم بعملية الإرجاع ديالها للأماكن ديالها، ولكن بعد ما تخضع لواحد المراحل. وغادي نقول لكم هذه المراحل شنو هي باش تعرفوا عليها، حيت هذه مهمة بزاف بزاف بزاف. الناس بغات تعرف حتى هي على الراس والعين. نقول لكم بصراحه باننا في المغرب هذه اكثر من 20 عام وحنا تنخدموا وسائل التقتيل. الفوريان تيخدم الرصاص والسم، ستريكنين، والضوء، الصاعقات الكهربائيه وطرق اخرى من التقتيل. وعلاش؟ للقضاء على واحد الداء سميتو السعار، ولا الامراض الاخرى اللي تنتقل من الحيوان للانسان. ولكن تنشوفوا في الاحصائيات بانه هذه الامراض هذه كاينه وتتفاقم. اذا هذا ماشي هو الحل، وما عمره ما يمكن يكون الحل. عندها دواء والحل كاين. شنو هو الحل؟ هو التعقيم، ثم التلقيح، ثم الترميز باش تترمز هذوك الحيوانات، تتعلمهم باش تقول بان هذه الحيوانات راه مداويين هذو اللي. ثم اهم حاجه في الحلقه ماشي هي تجمعهم وتحطهم في شي مأوى ولا تقتلهم. هذه الرؤيه هذه مهمه بزاف، فاش تعاود ترجع الحيوانات للبلاصه بالضبط اللي خديتيها منهم، ما تتخربقوش في عقلهم وتيبقاو عاقلين على البلاصه ديالهم. ولكن الحاجه المهمه هي تدافعوا على ديك المنطقه، ما تيدخلوش كلاب واحد اخرين اللي يقدروا يكونوا مرض، وما تيجلبوش
كلاب واحد اخرين ولا قطط واحد اخرين للتزاوج ولا للتوالد، وتيكونوا ملقحين ما تيسبوا حتى مشكل للصحه العامه، تيكونوا معقمين، هي ما تتكاثروش وبشويه بشويه تقل العدد ديالهم، وهذه هي الطريقه الوحيده الفعاله والانسانيه للقضاء على جميع الامراض ولي زونوز بحال اللي تيقولوا الامراض المنتقله من الحيوان للانسان. وتنحاولوا نوعيو الناس بهذه المساله هذه حيت مهمه بزاف بزاف بزاف، ماشي غير الحيوان ولكن بصفه مباشره للانسان اولا. هاد اللينك هذه مسكينه شفروا لها وليدات، ها انت شوف كان بزازله باقيين طايحين بالحليب وكانت مرضات وديبخيمات وكل شيء، فاش شفروا لها وليداتها عاد جات لهنا ولفات الحمد لله، ودابا راه تتسنى شي واحد اللي يربيها ويتهلا فيها. وشنو هي الانشطه الخارجيه اللي كتقوموا بها؟ عندنا حملات تحسيسيه، حملات التوعيه في المدارس، الى مشينا عندهم تنعرضوا عليهم على حسب المستويات داكشي اللي تنديروا، داكشي ممكن اللي ممكن يعاونوا فيه وكيفاش يرفقوا بالحيوان وشنو هو المبادئ ديال الدين ديالنا وديال الاخلاق ديالنا في التعامل مع الحيوانات، بالنسبه للروض، بالنسبه للابتدائي، بالنسبه للاعدادي والثانوي، وبالنسبه للجامعه كذلك. كل مستوى عنده لغه، كل مستوى خصك تهضر معاه بطريقه. هادو بالنسبه لعمليات التحسيس. كاين عمليه تلقيح اللي تنقوم بها بشراكه مع البياطره، كاين الحملات ديال النظافه بالنسبه حيت هذه جمعيه متخصصه في الحيوان بصفه اولى ولكن متخصصه ايضا في الطبيعه. اخر حاجه كبيره كنا شاركنا فيها هي لا كوب 22 مؤتمر المناخ الدولي في مراكش. الحمد لله دلينا بالدلو ديالنا وعرفوا بانه كاين مسائل ممكن تغير واشياء اللي ممكن نتعاملوا معها بطريقه فعاله وانسانيه ورحيمه. هاد البنيته هذه شوف ودنيها مقطعين، قطعوا لها ودنيها، قطعوا لها شوالها، شو كلها سيكاتريس، شتي هادشي كلها دي سيكاتريس، شتي كلها دي سيكاتريس، شمكروها مسكينه، ها هي كلها في ما شفتي كلها دي سيكاتريس، هي هنا وهنا وهنا، شتي هاد لي سيكاتريس هادو راه شكون اللي دارهم؟ الانسان اللي فقد الوعي ديالو وفقد العقل ديالو. فاش جات لعندنا الحمد لله ولا تقدر عاوتاني اكتسبت الثقه في بنادم، ودابا ان شاء الله عندها واحد العائله اللي غادي تبناها من امريكا الحمد لله. سيدي احمد عطينا اللمحه ديالك، كيفاش كدوز النهار ديالك في الجمعيه؟ حنا عندنا النهار والليل، خدامين النهار والليل. وعلاش تنقول خدامين النهار والليل؟ تنتوصلوا باتصالات الى ما قلتش اكثر من 50 اتصال في اليوم، راه تنتوصلوا بمئات مكالمات في النهار. المسؤولين ديال الجمعيه ها اللي بغى يربي، ها اللي بغى يابوندوني اللي تخلى، ولكن للاسف كاين تخلي على الحيوانات اكثر من كاين التبني. هذا هي المشكله اللي طايحين فيها وكبيره بزاف، واللي ناجمه على العقليه المتخلفه اللي ممكن كل واحد من الجهه ديالو، من المسؤوليه الشخصيه اللي عليه، يدير الدور ديالو في التوعيه. حيت هاد الحيوانات هادو فاش تربي شي حيوان راه تيولي تعتبر نفسه فرد من العائله، الا تخليتي عليه راه تينتحر، وعباد الله راه تينتحر. اسمح لي نقصت حيت هادشي تيضرني في قلبي بزاف ديال هادشي التخلي على الحيوانات وعدم الوعي، ولكن فاش نشوفوا ناس بحالكم اللي تيبغيو يوصلوا الرساله، اللي تيبغيو يوصلوا هاد الخدمه اللي تدار، وكيفاش ممكن كل واحد من جهته يدير شويه باش ما نبقاو محتاجين حتى حاجه. للاسف عندنا احتياجات كبيره ومشاكل في التسيير. وعلاش هاد المشاكل هادو؟ حيت الناس ما واعيينش، حيت كون كانوا غير يوعوا شويه راه الحياه تسهل على الجميع. اول حاجه راه تنشوفوا النظافه ديالهم، فاش تتفيق تتحل عينيك على النظافه ديالهم، تتجمع تتخرجهم يلعبوا باش يضيفوا له وباش ما يمرضوش وكل شيء، ومن بعد تتوجد لهم الماكله. في نفس الوقت تتوجد لهم الماكله، عندنا اللي تنعطيوهم الرز، اللحم، الدجاج، داكشي اللي تنطيبوا لهم كل نهار، حيت تبارك الله اكثر من 200 ديال
تبارك الله. الكلاب واكثر من 300 ديال القطوط وما ما عندناش غير هادو اللي عندنا في قلب المستوصف البلدي للحيوانات هنايا. عندنا اللي تنوكلوا في الزنقه، عندنا دوك الناس اللي تنعطيوهم يوكلوهم، هذوك الناس اللي ما عندهمش. وهذا الشيء راه كل نهار اجيو عندنا وتشوفوا بعينيكم شنو تيدار. مرحبا بكم. هذا الشيء بالنسبه للماكله. ثم تشوف الا كان شي واحد خاصو شي عنايه خاصه، شي غسيل، شي تطبيب، شي جرح. ثم فاش تعطيهم ياكلوا خصك تفرق، حيت ما كاين الضعاف ما يقدروش ياكلوا بوحدهم. الصغار ضروري تعطيهم، الصغار هذوك اللي حاملين واللي مرض تعطيهم ياكلوا 2 مرات في النهار. بالنسبه للكلاب القطوط ضروري هذوك 3 المرات في النهار. وبالنسبه للقطيطات الصغار عندهم عنايه خاصه ماشي بحال الكبار، ترضعوهم. وبزاف هذوك اللي تيتخلاو عليهم عندنا ايضا ديما عندنا تتبقى ترضع القطيطات وتخصك ترضعهم كل ساعتين، حيت فاش يكونوا صغار وتدير لهم الطواليت ديالهم تتمسح لهم اللور ديالهم بحال ماماهم اللي تتمسح لهم. هذا الشيء كله ناتج من التخلي الوعي والتخلف في الوعي ديال الانسان عليها تتسبوا في هذا الموت ديال هذه القطيطات الصغار بحال هكذا الى ما تهليناش فيهم. ولكن ما كاين ما احسن من الام ديالهم اللي تهلا فيهم. القطيطه بحالهم تمشي عند الطبيب البيطري تخصك تدي الحيوانات اللي مرض وتعقم من الاخرين اللي باقي ما تعقموش. وهذه عندنا خصاص في الناس اللي عندهم وسائل النقل اللي بغاو يعاونوا يديو هذه الحيوانات. عندنا خصاص ايضا كبير في التمويل ديال الاكل ديالهم، لونتروتيان، الصيانه ديالهم. اذا اي واحد يقدر يساهم بشي حاجه بالماكله، يجيب الماكله، يخلص الممولين ديالنا لي فورنيسور، يخلص الفيتيرينير، يصيفط يجي يشوف، مرحبا به، حيت هذا الشيء مفتوح للجميع. هذا الشيء الخدمه اللي تندير انا هذا السيد الناس المتطوعين معنا راه كل واحد يقدر يقوم بها ويكون هذا الشيء فعال وخدام مزيان. هذه زوينه، هذه زوينه كانت في البحر ديال الرباط. وفاش تيقرب الصيف تيديروا حمله تيقتلوا الكلاب كلهم اللي كاينين هناك، واخا هما المنطقه ديالهم هي ديك البلاصه. هذه مسكينه تعتقات، واحد المتطوعه عتقاتها هي واحد اختها، ودابا مولفه تتسنى غير شي واحد اللي يتبناها. بغيت نسولك زعما واش كاين شي معاونه من الدوله ولا شي حاجه، ولا شي واحد كيعاون، ولا كاين شي معاونه ولا باش نقول لك كاين وعود، ولكن للاسف وعود كاذبه. ما نقدرش نقول كاذبه حيت يمكن النيه ديالهم حسنه، ولكن للاسف لحد الان ليومنا هذا لم نتوصل بدرهم واحد من الدوله المغربيه. ولكن كاين وعود، نتمنى على الله تحقق هذه الوعود وبسرعه. نتمنى ان شاء الله يا ربي. في هذا الوقت هذا عايشين بفضل محسنين متطوعين اللي تعطيو كل مره شي حاجه، ولكن ديك القدر ما كافيش. كون ما كانش السيده باعت الارض ديالها باش تخلص شويه ديال الفيتيرينير، الاخ ديالي باع الارض ديالو باش يخلص، والورث ديال باش نقول هادشي بصراحه حيت الناس خصهم يعرفوه، والورث ديال بابا وديال ماما كنا حنا متنا شحال هادي، حنا تخلصوا هادشي كله من جيبنا. بطبيعه الحال كاين متطوعين قلال ومحسنين اللي تعطيو والله يجازيهم بخير ولكن هذا الشيء ما كافيش ابدا. واجيو تشوفوا داكشي اللي تتخسر كل نهار وديروا الفرق ما بين داكشي اللي عطاو لي دوناتور والمتطوعين والمحسنين وتشوفوا الفرق كبير. ولكن باقي عندنا الامل بانه غادي يجيو الناس وغادي يعاونوا وغادي يتفهموا الامور وغادي يتفهموا المعاناه حتى ديالنا حنا، ولكن حنا تنعانيو باش يكونوا هاد الحيوانات احسن يا ربي. وهذا هو الامل ديالنا. هذا الكليب هذا عنده لعوينه، عنده عوير مسكين، وليدي دا ما عندوش. وعلاش؟ حيت تعرض للتعنيف فاش كان في الشارع. الحمد لله دابا ولا تياكل ولا تيدابز، زعما تيدابز راه صحيح. دابا تينتظر شي عائله اللي دير فيه الاجر وترفق به. هاد الحيوانات دابا اللي كتجيبوا تيكونوا مرضين في الاول، وهذه المهم تيكونوا مرض ملي كتجيبوا كداويهم، واش تيكونوا صالحين يعني للتبني؟ كاين وحدين فيهم تيكونوا صالحين للتبني، كاين وحدين تيخصهم واحد المراقبه خاصه
باش ما بقاوش يخافوا، ولا على حسب كيفاش شدوهم في الزنقه، على حسب كيفاش تخلاو عليهم الناس اللي تيكونوا صالحين للتبني. تيجيو الناس تيشوفوهم المره الاولى، الى عجبهم وتنديروا معاهم واحد المقابله، نشوفوا تنسولهم فين غادي يحطوهم وكيفاش يديروا لهم، الى سافروا فين غادي يحطوهم باش نشوفوا واش يتخلاو عليهم ولا لا، واش عندهم الفكره ديال التخلي عليهم كاين اللي كيخليه في دارو ويمشي صافر. للاسف. وكاين اللي تيولي وليداتو يقراو تيتخلى عليهم، كاين اللي تيتزوج تيتخلى عليهم، كاين اللي تيولد تيتخلى عليهم. هادشي كله كاين الحلول ديالو باش ما تقتلوش الروح، راه تقتلوا الروح، وهادشي كله كاين الحلول ديالو. وفاش تنتفاهموا بحال هكذا بشويه راه تنصيبوا الحلول حبيه لكل شيء. اما الا كان الواحد نسمح لي نقولها بالدارجه ديالنا مجمك، راه ما تصب معاه حل حتى حاجه، غادي يقتل ديك الحيوان. ولكن كل شيء عند الله تيتخلص. ولكن بغينا الناس يعلاو شويه في التفكير ديالهم. بالنسبه فاش يجيو يشوفوا تنشوفوا كل شيء مزيان وارتاحينا لديك السيد ولا ديك السيده ولا هذاك الوليد اللي جاب معاه الوالدين ديالو وقابلين، تنقولوا له ها الكونطرا دادوبسيون، عقد التبني تيعمر ديك الكونطرا دادوبسيون. وتنديروا اهم حاجه تتبع ديك الحيوان، تتبع باش تشوف واش مهلي فيه ما مهليش فيه، مصايب له خلطوا شي حاجه، داير له عطيه كلشي اللي خاص، حيت ماشي غير حنا اللي تنعطيو الحيوان، راه هو خاصه اللي تيعطينا. وهذا الشيء بالنسبه للتبني. ومن بعد فاش تيكون ديك لو سويفي وكل شيء، الا خاصو شي استشاره ديك الانسان تنعطيو ديك الاستشاره وديك الخدمه كل شيء. وعلاش؟ بوغ لو بيان اتر انيمال، باش يكون هذاك الحيوان مزيان مع الانسان. ولكن الا كان الحيوان مزيان راه الانسان غادي يكون مزيان. هذه صله ما يمكنش نربطوها ولا نفصلوها على اختها. بغينا نعرفوا شحال من الكلب عندكم دابا قابل للتبني. ومرحبا بكم. الا كان صبنا شي واحد اللي غادي يتهلا فيه، كاينين الدراري دابا كيتابعونا يقدروا يبغيو يجيو ياخذوا شي كلياب ولا شي مشيشه ولا شي حاجه بغير. ولكن انا نقول لكم الدراري اللي بغاو ياخذوا شي كلب، كاين اللي تيقلب على لا غاس ما غاس، ديك الشيء راه ما عندناش هنا. بعض المرات تيكونوا عندنا كليبات. خليه بحال خوك. اسمح لي غادي نقولها لكم بكل صراحه، الناس تيجيو تيقلبوا على غاس. حنا جمعيه ديال الرفق بالحيوان. اذا الا بغى شي واحد منكم يرفق بهذا الحيوان هذا، مرحبا به. راه كلهم تعطيو الحنان، كلهم زوينين تبارك الله، كلهم ما تقدرش نفرقوا ما بين الكلاب وما بين لي غاس. هذا الشيء ما عندناش في العقليه ديالنا، حيت هي روح. وقلتي لي شحال عندكم؟ والجمعيه كلها للتبني تبارك الله. الجمعيه كلها للتبني، تخلي يتهلا فيهم وما يتخلاش عليهم. هذا هو الشروط المهمه جدا. D'abord, c'est venir pour les animaux, on partage avec eux, on leur donne de l'amour. Et après, on peut aussi nettoyer un peu et on leur donne des biscuits. Ou sinon, on fait des balades ici à la plage. On fait ça tous les samedis. On a un groupe de plus ou moins 20 bénévoles et ça se passe magnifique, surtout parce qu'on voit que les chiens ils sont contents et c'est pour eux qu'on vient ici. Il y a beaucoup de travail à faire. Parfois aussi, on amène les animaux chez le vétérinaire pour des soins, pour être stérilisés. Des donations comme la nourriture et des médicaments aussi. Ou sinon, des périodes de stérilisation. Il y a des vétérinaires qui font des prix spéciaux pour l'association. Stériliser une chienne, une femelle, ça coûte 500 dirhams. Un mâle, c'est 400. On a toujours besoin de ce type de choses parce qu'on a les animaux aussi, mais après, ils tombent enceintes à l'intérieur. Donc il faut aussi contrôler la population des animaux, sinon vous êtes tous bienvenus à nous rejoindre. J'espère que cette vidéo va vous inspirer à venir nous rejoindre. On vous attend le prochain samedi, on commence vers 10h du matin jusqu'à 15h et sinon venez nombreux. هما يوميا شيشات يوميا بحال هكذا وشو مرات واش كيجيبهم شي واحد كيحطهم هنا؟ تيجيبهم تيحطوهم وتيهربوا. هادشي يوميا عندنا بحال هكذا. دابا هما هادو تيشوفوا شي مشا كيجيبها تيجيبها تيحطها لهنا كارطونتات كل بعض المرات تيكون بالسكوتش، بعض المرات تيكونوا بالسكوتش كيسكوتشيوهم. تيديروا السكوتش. دابا هادي دايرين السكوتش هاي هما بحال تيشبهوا لهم وكبر منهم، يمكن ولاده واحده اخرى تيشبهوا لهم. والله زوينين. ولكن هي اللي ما مهلياش، ما كانوش مهليين شافيهم الدود باينه كرشهم فيها الدويدات. شتيها كرشهم ضعاف نقي ما هادي ما. المهم انتم تتشوفوا هادشي
يوميا حنا بحال هكذا يوميا. السلام عليكم. من بعد ما مشينا الصباح عند خوك احمد في المقر ديالكم في المركز ديال الكلاب، شفناه دوزنا معاه نهار زويون وشفنا شنو كيفاش كيدوز عندهم النهار وكيفاش كيوكلهم وهذه. اضطرينا نجيو نشوفوا عندكم في المركز هنايا خطط وكيفاش كدوزي نهارك معاهم بالنسبه للماكله. انا اللي درت هذه الجمعيه علاش؟ حيت تكرفسوا عليهم الناس بزاف، اللي تيضرب اللي تيدير لهم السم تيعايروهم وحاسبينهم بحال شي وسخوا لي بحال شي نجاسه بحال شي حاجه قليل اللي تيعاملوا معامله طيبه. تنقول لهم ما بغيتش باش تعطيهم لكم ما تاديوش ما تعطيهم ياكلوا ما عندهمش حق يعيشوا، ما حاملينهمش ما كل بلاصه تياديو. كاين بلايص تياديوهم بزاف كاينين شويه قليل. واحد في الالف في الصيف تيخرج الماكله في بدارو وتعطي هذيك الماكله بقطيطه شي حاجه تتبقى عليه ولا شي حاجه. الاكثريه تيقول لك عرفتي تنقل من الناس هما عندهم حق يعيشوا بحالهم. ارحموا من في الارض يرحمكم في السماء، هذه اول حاجه. وثاني حاجه هما تيديروا فينا الخير اكثر من تديروا فيهم. كيونسونا بزاف، هما تيونسونا وكل شيء. حنا شنو تنديروا من غير انهم تيونسونا؟ حنا تنوكلوهم تنخسروا عليهم غير ديك الماكله الا بغينا نوكلوهم شي قط. الكلب يموت بالجوع ما يعضكش وما ياكلش، يموت بالجوع. بنادم يأذيك وما يأذيكش. ولكن تنقول ان بعدا من غير هادشي انهم شنو تيديروا فينا الخير. في الجابون وبزاف ديال الدول منهم الجابون تيطلقوا ديك القطر وهذاك التغرغره ملي تكون القطه فرحانه تتعالج الامراض النفسانيه. تكون الا كان واحد معصب تيزولوا ديك الاعصاب اللي دوزت سيمانه ولا 15 يوم على حسب الفلوس اللي عنده. تيسدوا عليهم تيتغرغروا. انت عندك القطه تعطيك التغرغره وتعطيك الحنان وتزولك الاعصاب وتيديروا بزاف ديال الحسنات تيزولوا هما الحساسيه انا هو الحيد ديال الضيق. وكما تنقول لك كاين في امراض في السبيطارات في امريكا دايرين في السبيطارات ديال الامراض النفسانيه تيخرج واحد سميتو ظريف تتبدل بزاف. وانا واحد من لا فامي ديالي جربت ما نقدرش نقول شكون هو كان تيضرب الكلب بواحد المسافه كبيره برجليه حتى من عطيتو قطيطه يربيها حتى ولا فيجيتاريان ما تياكل لا الحم ولا الحب اللي تيحب الحيوان ولا تيساعدني ولا فرحان. تبدل ماشي نقول لك 99% تبدل 100%. نتوما دابا كاين شي جمعيه كتعاونكم ولا شنو؟ حنا الدوله ما كتعطينا حتى درهم، ما كتعاونش حتى حاجه ابدا. يعني اكثر من 12 عام ما عرفتش شحال بالضبط، يمكن من 2005 تقريبا. وحنا الجمعيه ديالنا رسميه بوراقها بكلشي، ولكن الدوله ما تتعاون حتى حاجه. الماكله كلشي من عندكم كلشي. اذا كاين بعض المرات تيجيو الناس محسنين تيعاونوا بشي حاجه ولكن ما كافيش. مثلا دابا انت نويتي تصدق تجي عندي تعطيني واحد البراءه ولكن صافي تتنسالي من بعد صافي مره واحده صافي عطيتو صافي. ولكن هذاك الحيوان خصو ياكل ديما ماشي غادي ياكل هذيك المره اللي انت ناوي تصدق. اذا هادشي علاش نقول شي واحد خصو يدير شي حاجه دائمه يعني بحال تيقولوا صدقه جاريه. عندنا الكريدي ديال علاش حنا نديروا من العمليات اللي في التغانه غاتيسالونا الملايين. كاين وحده تتسنى تقريبا 10 مليون، الاخر تيسالنا 8 كل واحد. المهم ما نقدرش نقول لك بالضبط شحال كل واحد دابا حيت ما تنجمعوش شحال تيسالنا. عندنا لي كريدي دار تقريبا 40 مليون دابا غادا بالنسبه لي فيتيغان تقريبا تكون غير بالنسبه لي فيتيغان بلا الموضوع خصنا نخلصوا بلا الخدامه اللي عندنا مصاريف اليوميه. المصاريف اليوميه عندي دابا 3 خدامه اللي عندي رسميين، 2 د الرجال غتكون شتيهم بلاصه فيها الكلاب وسميتو امراه اللي عندي. هادو عاد لي كغون ميناج تيجيبوا لي تيديروا لي كغون ميناج. اذا عندنا تقريبا نقول لك شنو عندنا المينيموم واحد 3 مليون خصنا في الشهر. بارك الله. 3 مليون خصنا في الشهر بلا ما في الغالب ما تكونش داخل فيها الفيتيغ غير بالنسبه لتخلص الخدامه والماكله وجافير والصابون وهذاك الدواء ديالهم. ما الفيتيغ غير توصل كثار ما تجيش تدخل الفيتيغ غتوصل حتى كل مره العمليات يوميا تنديو الخطوط الكلاب يديروا العمليات يوميا يجوا مضروبين مهرسين مجروحين. ولكن اكثريه اللي دائما هو عمليه التعقيم حيت التعقيم ولا تيرحموا باش ما يكثروش الحيوانات يتكرفسوا وما تيكونوا تتعقموا تنديروا هذاك الفاكسين ديال لاغاش والفاكسين ديالهم من بعد باش يكونوا محميين ماشي الناس كلهم تيقول لك تياديو. تنصايبوا واحد الطريف مول اليوم تنصايبوا نقصوا لهم باش نرشموهم باش اللي شافوا في الزنقه تعرف ان هذوك دايرين العمليه.
ماشي الناس يقول لك يمرضونا يديرونا والحمد لله انا تنشوف دابا اللي تيبقى فيا الحال الكلاب اللي تيتقتلوا بالقرطاس وبالسم وكل شيء اما تيادي وشا عباد الله. انا دائما الكلاب الزنقه ربيتهم نعسوا معايا في الفراش، الكلاب الزنقه نعسوا مع ولدي. عندي ولدي دابا عنده عامين ملي كان صغير تينعسوا له في وجهه، ويمكن نعطيكم التصاور ديال داكشي تشوفوا من حقهم حتى يعيشوا مرتاحين. الا نشوف كلب في المليون يقولوا عاد شي واحد واخا ما تنتيقش، الا كان كلب في المليون، واحد في المليون ماشي في الالف، في المليون، تتحدى اي واحد يقول في الالف، في المليون عاد شي واحد النهار كله الناس تيادي. انا كاين الشم، كاين الناس اللي تيكريسي وكاين الناس اللي شحال تيادي، وغتشوفوا غير هذا الكلب اللي شي نهار حماق ولا ماشي عادي ولا عضك غير حيت مخلوق ما كون يدوز بحال شي تيديروا تركيا، تيدربوهم تيوكلوهم سميتو تيديروا العمليات، تيولي عرفتي الدوله تستعب داكشي، عرفتي النقار واحد وشو لهم اللي احسن ولا بحال هكذا تيوليو عرفتي تيوليو هما تيدافعوا على التريطوار ديالهم. يولي كلب في الحومه ديالك كيدافع عليك، يجي يضربك شي واحد يدافع. بنادم يفوتك وكلب ما يفوتك. الكلب ما يفوتكش، ولكن خصنا نزيدوا لقدام. وانا تنقول كون يتبعوا البروجي ديالنا، تنقول انا تبعوا البروجي ديالنا غنكونوا احسن دوله في العالم. تنتحدى اي واحد، انا بغيت بلادي تكون اي احسن دوله في العالم، وجاوني بزاف ديال الفرص باش نخدم في سلطنه عمان وفي شي دول اخرى، ورفضت باش بغيت بلادي تزيد لقدام. كما كتشوفوا دابا نتمنى من الناس اللي بغاو يتعاونوا اللي بغيتو تجيو تشوفوا القطات ديالنا مرحبا، جيتو تشوفوا القطات اللي عندنا مراد وعوراج وعومي دايرينهم. يو الدراري ومرحبا بكم عاوتاني. دابا كتشوفونا من اللايف ديال 48 ساعه، راه كلشي دابا لاعب حافظ بوحدو اللي كيرتاح دابا شويه الناس باسكو هو اللي شد الليل كامل. وهيتسكي وزيكوس غادي تشوفوهم ابخي نيت، راه مقصرين دابا ودايرين. وصلنا في الدونيشن جول ديال اللي سيتابينا على وديت لاسوسياسيون تقريبا 380 دولار. دونك شكرا كاع اللي دونيتاو، شكرا كاع اللي كيتعاونوا دابا معنا في اللايف، منهم اورغا، منهم لوني هيسوكا، منهم ناهول، منهم جينيرو، كورت، يوسف الناظوري وكاع الدراري اللي دونيتاو. ما تبخلوش علينا حتى نتوما الدراري، اي واحد قد يدير شي جاست راه غادي نحطو سوا هنا سوا في الديسكريبسيون باي بال ديال لاسوسياسيون، كونت بانكير ديالها، فيسبوك ديالها، النيميرو ديال السيد احمد اللي مولاها. وراكم عارفين الدراري اي واحد دار شي حاجه راه هي غير فهمتي اجر عند الله سبحانه وتعالى. دونك الدراري ما تبخلوش الا بغيتو تعاونوا دوك المشيشات الكليبات وبغيتو ديو حسنه وبغيتو ديروا خير بوغ اون فوا لي جيمر يبانو فهمتي كيديروا شي حاجه اللي زوينه، تعاونوا معنا الدراري، تعاونوا. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. اخر حاجه اللي غادي نقول لكم اللي بغيت نهايبيكم مزيان هو الميتاب اللي غادي نديرو السبت الجاي اللي غيكون لو 3 و 4 ديال الشهر الجاي اللي هو فيفري ياك سي سا. لو 3 و 4 اللي غيكون في كازا، غادي يكون في المحل ديال جيك ماروك باش يتباعوا لي تيشيرت. فوالا دونك كيما كتقدروا تشوفوا التيشيرت يبان لكم شي بلاصه هنا. دونك اللي بغى يتعاون
مع لاسوسياسيون اونكور اون فوا. راه لي تيشيرت اي حاجه كنربحوها من لي تيشيرت حتى هي غادي تمشي لاسوسياسيون. دونك مرحبا بكم عندنا في كازا. غادي نديرو واحد الميتاب غيكون فيه هيت سكي، غيكون فيه بيان سور حافظ، غيكون فيه سيكوس، غيكون فيه دوك فليب. دونك ونقدروا نشوفوا دوطخ انفيتي الا بغاو يجيو. دونك مرحبا بكم في كيك ماروك. غادي نكتب لكم حتى هي لادريس سوا شي بلاصه هنا سوا في لا ديسكريب. دونك هادشي اللي كاين. بالنسبه لي بري ديال لي تيشيرت غيكون لي 30 بروميي 100 درهم، المباخر غيديو 120 وغادي نحاولوا نبيعوهم حتى سور انترنت ولكن مازال ما عرفناش لو بري. دونك هادشي اللي كاين الدراري، نشوفكم اي بيس عليكم. تلاقينا مع واحد لابوني صدفة اش تسلم على صحابك. تكريم شنو؟ الكريم شكين؟ بغيتي تسلم على شي واحد هنا؟ فلوق شكون؟ يونس. يوسف الحجوجي. زهير يوسف زهير. اكرم الشطري. شنو تقول لهم؟ بقاو تجيو لفين؟ بقاو تجيو للجمعيه. هي وشنو يديروا؟ يعاونونا وقول لهم يتابوناو. يتابوناو عند حفيظ ويديروا لايك وسبسكرايب.